اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أعمالنا مناجاة وخير أيامنا من روائع المناجاة. وخير أيامنا يوم نلقاك وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم لك الحمد على نعمة القرآن، اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام، اللهم لك الحمد على بيئة الإيمان، اللهم لك الحمد على نعمة الأمن والعافية، اللهم لك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. إلهنا وخالقنا ورازقنا وغاية رغبتنا، اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. يا الله يا الله، اجعل هذا القرآن ربيع قلوبنا. يا الله يا الله، اجعل هذا القرآن ربيع قلوبنا. يا رحمن يا رحمن، اجعل هذا القرآن ربيع قلوبنا. يا رحيم يا رحيم، اجعل هذا القرآن ربيع قلوبنا. يا عظيم يا عظيم، اجعل هذا القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا.
اللهم حفظنا منه ما نسينا. اللهم إنا استودعناك كلامنا في قلوبنا يا رب العالمين. اجعلنا ممن يقرأ حروفه ويطبق حدوده. اجعلنا ممن يقرأ حروفه ويطبق حدوده. ارزقنا تلاوته آلاء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي ترضاه عنا يا رب العالمين. اللهم اجعله أنيسا لنا في قبورنا. اللهم اجعل هذا القرآن أنيسا لنا في قبورنا. اجعله دليلنا وقائدنا إلى الفردوس الأعلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم في أعالي الجنان، في أعالي الجنان، في أعالي الجنان يا رب العالمين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك يا رب العالمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم رضنا وارض عنا. اللهم رضنا وارض عنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيشة نقية. نسألك إلهنا وخالقنا عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. ومردا غير مخز ولا فاضح. أحينا حياة السعداء. أحينا حياة السعداء وأميتنا ميتة الشهداء يا رب العالمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، وتوفنا مسلمين، والحقنا بالصالحين، ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين، ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين يا أرحم الراحمين. إلهنا يا الله يا الله. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك، وخير أيامنا يوم نلقاك، وخير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم يا كريم أكرمنا. اللهم يا كريم أكرمنا. اللهم يا رحيم ارحمنا. اللهم يا ستير استرنا في الدنيا والآخرة. اللهم يا رزاق ارزقنا. اللهم يا عفو اعف عنا. اللهم يا عفو اعف عنا. اللهم يا عفو اعف عنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله يا الله. إنك
إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك حاكمنا وبك خاصمنا، ونعوذ بعزتك إلهنا أن تضلنا، ونعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلنا. أنت الحي الذي لا تموت والجن والإنس يموتون. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من صلاة لا تنفع. اللهم إنا نعوذ بك من صلاة لا تنفع. اللهم إنا نعوذ بك إلهنا من صلاة لا تنفع. اللهم إنا نعوذ بك من عمل يخزينا، نعوذ بك إلهنا من عمل يخزينا ومن صاحب يردينا، ونعوذ بك من أمل يلهينا، ونعوذ بك إلهنا من فقر ينسينا، ونعوذ بك إلهنا من غنى يطغينا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن عين لا تدمع ومن دعوة لا يستجاب لها ومن دعوة لا يستجاب لها ومن دعوة لا يستجاب لها يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. إلهنا وخالقنا ورازقنا، نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وعملا متقبلا وعملا متقبلا وعملا متقبلا يا رب العالمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إلهنا أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم ردهم إلى كتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم أصلح نساء المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين. زينهم بزينة الإيمان والحجاب والأخلاق يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا الله يا الله يا الله. اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا الله. ندعوك ونحن الفقراء وأنت الغني، ندعوك ونحن الفقراء وأنت الغني يا الله. اشف مرضانا ومرضى المسلمين،
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، خص منهم آباءنا وأمهاتنا يا الله، آباءنا أمهاتنا، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة يا الله. إنهم كانوا يدعون لنا عندما كانوا أحياء، اللهم إنهم تحت الثرى الآن يا الله. اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة يا ربنا. أكرمهم كما أكرمونا يا رب، ارحمهم كما رحمونا يا رب، تجاوز عنهم كما تجاوزوا عنا يا رب. إنا مقصرون في حقهم فتجاوز عنا يا رب العالمين. اللهم اجعلهم يوم القيامة آمنين في ظلك يوم لا ظل إلا ظلك. أدخلهم الفردوس الأعلى بغير حساب ولا عذاب يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، لا تجعل إلهنا الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا، اللهم آمن روعاتنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا رب العالمين. إلهنا آمنا في أوطاننا، آمنا في أوطاننا، أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم من أراد بلادنا ومقدساتنا وأمننا وقاداتنا وعلماءنا وجميع المسلمين بسوء، اللهم فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا متين. اللهم انصر جنودنا على حدودنا، اللهم انصر جنودنا على حدودنا. اللهم سدد رميهم، اللهم قو عزائمهم، اللهم اربط على قلوبهم، اللهم ثبت أقدامهم يا رب العالمين. إلهنا إن كانت هذه هي ليلة القدر، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، وأزواجنا وذرياتنا من النار، وإخواننا وأخواتنا من النار
إلهنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.